السلام عليكم ورحمة الله متابعيني. للأسف عالم الزلازل الهولندي هوغربيتس يثير الجدل مجددا بتنبؤات عن زلازل ستقع قريبا، أحدها في بلد عربي. تابعوا التفاصيل. حذر العالم الهولندي فرانك اليوم الأربعاء من زلازل مستقبلية بنشاط زلزالي إلى أعلى من 6 إلى 7 درجات بالقرب من سواحل البرتغال أو إسبانيا أو المغرب. وذكر العالم الهولندي عبر منصة إكس خلافا لبعض الادعاءات: لم أقل أنه سيكون هناك تسونامي الأسبوع المقبل، شرحي يهدف فقط إلى رفع مستوى الوعي العام. ونشر العالم الهولندي يوم الأربعاء في حساب الهيئة الجيولوجية حيث تنبأ بزلازل أرضية مستقبلية، وقال أنه قد يمكن أن تحدث بعض تجمعات من الزلازل القوية في الفترة من 15 إلى 17 شتنبر تقريبا، لافتا إلى أن الفترة من 19 إلى 21 شتنبر من المحتمل أن يصل النشاط الزلزالي إلى أعلى من 6 إلى 7 درجات. وأوضح العالم الهولندي أنه من المحتمل ألا يمر وقت طويل حتى يحدث زلزال أكبر. إذا كنت بالقرب من سواحل البرتغال أو إسبانيا أو المغرب، يجب عليك أن تكون مدركا الخطر الذي يكمن على الساحل، فقد يكون هناك نشاط زلزالي كبير حقا. وتابع العالم الهولندي: يجب علينا أن ننظر إلى مواقع الكواكب والقمر لتفسير هذا النشاط. هذه ظاهرة معروفة في علم الزلازل، فغالبا ما يكون هناك تجمع لزلزال أقوى. وأضاف: لدينا عدة أيام وربما حتى أسبوع دون وقوع زلزال واحد أكبر. لقد حذرت في السابق من هذا الاحتمال لنشاط زلزالي قوي وكبير في أعقاب هندسة الكواكب الحرجة يومي 4 و6 شتنبر، ولا ينبغي الاستهانة بها. وتسببت تحذيرات العالم الهولندي المتكررة بحالة من الهلع والذهول في أنحاء العالم، خصوصا بعد تنبؤه أكثر من مرة بوقوع هزات وزلازل قبل وقوعها بالفعل خلال الأسابيع الماضية، وربط تنبؤاته مع تحركات الكواكب واصطفافها. وسبق أن حذر العالم الهولندي من احتمالية وقوع زلازل مدمرة، أبرزها الزلزال المدمر الذي ضرب تركيا في 6 فبراير الماضي، والذي خلف أكثر من 50,000 قتيل وعشرات الآلاف من الجرحى. إذ توقع حدوث ذلك الزلزال المدمر قبلها ب3 أيام، فيما يصر العلماء على عدم إمكانية التنبؤ بوقوع الزلازل والهزات الأرضية. If we look at the atmospheric fluctuations that we've been able to pick up, actually it started with a magnitude 6.9, and it is possible. I mean, these are signs of building stress in the region, and it is possible that it will not be long for a larger earthquake to occur along the Azores, Cape St. Vincent Ridge. And if you are near the coast of Portugal, Spain, or Morocco, you have to be aware of the danger that lies off your coast. There can be really large seismic activity, and if that were to happen, it will produce a tsunami, and you have to be aware of that.